عباك الهنود واش يديروا؟ عباك الهنود tellement الحب عندهم بزاف، كما شاروخان راه يبكي من 98. انا jamais داروا مهند اطردك بونكا ولا كريسه واحد غير يبكي، حبيبتي قلت عليك تروحيش ما تبكي. بعد الهنوده طوروا، غادي نلعب لكم histoire تاع هنوده، غادي نهضر بالهنديه و même temps نترجم بالعربيه، كم تشوفوا زي الوان يهضروا بالهنديه و même temps يترجموا لك من تحت. الحاجة الاولى اش يديروا لك؟ يديروا لك باللي الشير قليل مقلة ما عندهاش، والشيره vrai عندهم دراهم، عندهم قصورات وكل شيء. سما الشير باش يدي الشيره اللي قال يضرب بالهند complet. على بالك ملي يبدا الفيلم تقش طبع تقش طع طع. هنا شي يديروا باللي الشير عرقان النيف كثر من تاعي، دوك كروشي تاع اللحم. وعند القصر تاع الشيره دايرين جوج فوادره واقفين زعما يعسوا على حتى شي يدخل عرقان، حتى يشوفوا هذوك زوج الاخر يقول صاحبه، يقول له داكي كاش كالي قالي غادي، زعما شكون هذا؟ الاخر يقول له جوني قالي غادي، زعما ما شفتهش. بعد شارونا لاكتير الصفعه جايبها من زرارده. ويضربه في بومرداس. l'acteur يدخل هنا يعطونا واحد l'image، l'acteur غادي كي يدخل غادي يديرونا باللي الشيره تزداجه تماكي وتغني تولي سيليكو دالي سالولا. غادي هي تنقلع غادي في المراية تعكس لها الشير حتى تدور له تاكي كاش كالي كالي كادبو، زعما انت مين دخلت حتى هو يشوف فيها يدير لها تاكي كاش كالي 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 كالي. هنا يقولها نعقل لك ملي كنتي صغيرة، هنا شوية صحاب يقول لها توكي كاش كالي كالي كادبو، زعما بويا كان البارح جبنا فطيطه كانت فيها حلوة زعما ما ديناش كاريته. ايوا يقول لها توكي زانغالي غالي غادي جو زانغالي غالي غادي صافي جو. وهنا شي يديروا لك؟ يديروا لك موسيقى fond، ها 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 ها، انت تفرج comment طاحت mais غادي تسحف. هنا شي يديروا لنا؟ بوها هاود داير صلايه هما ما يصلوش، هما يسمعوا البقرة دارت هي توضا وتكل على الله. هنا بوها راه هاود ما على بالهش كاين حتى يقولها داكي كاسكا اللي قال لي قاعد يقول زعما نضيع طالعين لي قهوة ولا الدار اليوم شا كاين، يقول لها بابي كاسكا اللي قال لي عندي كاسكا، زعما درت رافي وما نوضنيش. هنا شي يخبطوك في ايماج عند بوشيره مع الشير، وعند بوشيره تكلم خطا طبع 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 بوس السفير في عيني طبع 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 حتى يشوفه ينخلع حتى يقول له داكي زانغالي قالي قاعد يقول سيدي عرفوه القضية تعرفه سيره في دارهم طرق يقول له زوكي زانغالي قالي قاعد يقول اليوم الشعر يطردك هذا. هنا شي يديروا لك؟ يقولوا لك l'image الفيلم بكري باللي بوشيره قتل لها امه noir et blanc. هنا الشير غادي يورونا جبت كابوس طبع شوف امك تغسل القش تغسل النشرة ينشف توله وصاصه عادك رايحة. هنا شي يوروا لك واحد la scène الشيره تبغي توخر بوها باش صاصه تجي فيها حتى يوخرها هي تجي فيه طبع اكي زكي تقول لي هنا غادي يطيح يموت حتى الشيره تشوف في الشيره تقول له بابي. انا شو حاجة اللي تخلعني في الهنوده، شوف هما راهم ثلاثة الشير الشيره وبوها، la police شكون قال لهم؟ عبالك هو صاي بوها مات، عبالك اش يديروا لك؟ يطلعوا لك générique. يخبطوا غير كاد صغير، شيره مع شي كليب، تخرج له مش ساكي سالاكولا. ايوه، هو النيف toujours crochu كما تاعي. ايوه، هو معاه كليب داكي لا لا لولا بويا ما طايح ما واش عليه. السلام عليكم، الله يعطيكم الصحه.